Bonjour tout le monde pour cette quatrième vidéo de module d'analyse financière. Donc la vidéo نحاول نشوفوا deuxième chapitre l'analyse de bilan. Donc شفنا premier chapitre l'analyse CCP. اليوم نحاول نشوفوا l'analyse في l'analyse de bilan on s'intéresse à la santé financière d'entreprise يعني داكشي اللي كنا شفنا في الشابيتر introductif. نتكلمنا على diagnostic ديال l'entreprise. Donc باش نعرفوا لا سونتي ديالها فينانسيير واش il est bon ou non. Donc هاد l'analyse ou diagnostic de l'entreprise غتعطينا des indicateurs sur la solvabilité et la liquidité de l'entreprise. Donc هادشي كنا تكلمنا عليه. Donc في هاد الشابيتر هذا هو l'objectif اللي بغينا نوصلوا له، هو نعرفوا l'entreprise واش solvable et est-ce qu'il est équilibré ونشوفوا la liquidité واش كاينه la disponibilité ولا لا. Donc cette analyse peut être menée à partir d'un bilan fonctionnel et bilan financier. Donc on a juste des éléments à chauffer. On chauffe le bilan fonctionnel, on chauffe le bilan financier. C'est le deuxième chapitre. Donc il a besoin de l'analyse du bilan fonctionnel. Donc le bilan fonctionnel n'est autre que le bilan retenu par le plan comptable marocain, mais après l'apporte de certains retraitements et reclassements de le recours à l'approche fonctionnelle. Donc l'approche fonctionnelle كتحتم علينا ننطلقوا من البيلون ديال لا كونطابيليتي جينيرال، البيلون كونطابل، كنديروا كيلكو روتريتمون اي كلاسمون، وفي الاخر كنحصلوا على واحد البيلون فونكسيونيل اللي سور لا باز ديالو كنديروا l'analyse ديالنا. Donc l'élaboration d'un bilan fonctionnel suppose le classement des postes en fonction de leur appartenance aux différents cycles d'investissement, de financement ou d'exploitation. Donc هذه هي l'approche fonctionnelle. هي كنشوفوا لا فونكسيون ديال لي كونط ديال لا كونطابيليتي. عندنا لي كونط اللي كينتميو لو سيكل دانفستيسمون، دو فينانسمون، ديكسبلوطاسيون. دونك كنفرقوا بيناتهم، وهذا هو ليسونسيال في هاد لي غوتريتمون اللي غادي نديرو. دونك عندنا السيكل دانفستيسمون ستابل اي سيكل دو فينانسمون دورابل، هذا اون هو بيلون. في الوسط ديال البيلون عندنا سيكل ديكسبلوطاسيون ستوك كريونس اي ديت. لاكسيف سيركلو كينقسم لجوج، سيكل ديكسبلوطاسيون سيكل اور اكسبلوطاسيون. وعندنا لتحت ديال البيلون سيكل ديال التريزوري، يعني تريزوري اكتيف اي تريزوري باسيف. دونك بالنسبه لو باساج للبيلون فونكسيونيل خصنا ناخذو بعين الاعتبار. سينيالو كو لو بيلون فونكسيونيل ايطابلي افون ريبارتيسيون دي ريزولطا، هادي من جهه، وكناخذو اون فالور بروت. يعني في البيلون فونكسيونيل راه نخدم بلا فالور بروت، مي في البيلون فينانسيير حنا مازال غنشوفو غنخدمو بالنيت، مي هنايا في الفونكسيونيل غنخدمو لي فالور بروت. دونك واحد الحاجه اخرى خصنا ناخذها دائما بعين الاعتبار هو ليكيليبر ديال لاكتيف خصو يكون قد الباسيف. دونك دول البرانسيپ ديال البارتي دول. دونك عندنا لاكتيف كيساوي باسيف. دونك هاد المعادله خصنا نحترموها دائما كوساسوا في البيلون كونطابل ولا حتى من بعد باش كندوزو لي غوتريتمون نوصلو البيلون فونكسيونيل. يعني ما خصناش من بعد ما نديرو لي غوتريتمون ديال البيلون كونطابل نمشيو نلقاو لاكتيف كثر من الباسيف ولا العكس. دونك في هاد المعادله ديال لاكتيف كيساوي الباسيف، دونك بحال الماط، الشكل ديال الماط، معادله ديال الماط. عندنا الا زدنا في واحد الطرف راه اوتوماتيكمون خصنا نزيدو في الطرف الثاني، نقصنا من واحد الطرف راه اوتوماتيكمون خصنا نقصو من الطرف الثاني، نقصنا في نفس الطرف خصنا فيه نزيدو ممكن. دونك الا زدنا فيه راه غيبقى عندنا ليكيليبر، يبقى لاكتيف قد الباسيف ولا العكس. عاودو الباسيف مثلا هنا نقصنا من لي كابيتو هبطنا الباسيف سيركولون راه ولا العكس. دونك هذا ما ياثرش على ليكيليبر ديال لاكتيف كيساوي الباسيف. دونك ديما نديرو بعين الاعتبار ان المعادله خصنا نحترموها. راه هنا نقصنا شي مونطون من واحد الطرف خصنا نقصو من الطرف الاخر ولا نقصو ونزيدو في نفس الطرف. هذا هو لوبجيكتيف ديال هاد السلايد. دونك اوتوماتيكمون خصكم تكون كتخرج ليكزيرسيس تعرف لا كونتر بارتي منين نقصتيها ولا منين زدتها باش في الاخير ما يوقعلكش الديسكوردونس، يكون عندك لاكتيف اكثر من الباسيف او العكس. دونك نمشيو نشوفوا لي غوتريتمون. دونك هاد لي غوتريتمون كيكونوا في لاكتيف وفي الباسيف كما قلنا. دونك الا نقصنا من لاكتيف خصنا نزيدو في الباسيف ولا العكس، ولا نقصو نزيدو في لو ميم كوتي يعني في لاكتيف ولا في الباسيف. دونك او نيفو د لاكتيف عندنا لي زومبلوا ستابل. لي زومبلوا ستابل هما داكشي اللي شرينا لونتربريز سيرتو لي زيموبيليزاسيون. دونك regroupement les immobilisations pour leur valeur brute. Les amortissements en provision sont considérés comme des ressources propres. De ce fait, ils figurent en ressources durables. Donc on a نخدمو بلا valeur brute.
دونك لي زيموبيليزاسيون غناخذهم بلا فالور بريت، والمقابل ديالهم ديال الامورتيسمون اي بروفيزيون غنديوه لي ريسورس ديغابل، يعني نمشيو مع لي كابيتال بروبر ولا فينانسمون بيرمانون. دو amortissement dépréciation ou provision pour dépréciation. Donc total à éliminer de l'actif, يعني نحيدو من l'immobilisation en valeur brute، on dit les capitaux propres au passif حيت كيتعتبروا autofinancement ديال l'entreprise. بالنسبة لي بريم de remboursement des obligations، شنو هما هاد لي بريم de remboursement des obligations؟ عندنا الفرق بينهم وبين لي زاكسيون. دونك لي زاكسيون الا شريتي لي زاكسيون ديال واحد الشركة من خلال البورصة ممكن كتولي شريك، ولكن الا شريت لي زوبليغاسيون ديالها يعني بحال الا سلفتيها، كتسلف لونتربريز كتسمى ديك الساعه عطيتها ان امبران. دونك باش غنحسبوا لي بريم دو رامبورسمون هما داك البري ديميسيون باش خرجات لونتربريز لوبليغاسيون، و البري دو رامبورسمون هو لو مونطون اللي غادي تسترجع. دونك بريم دو رامبورسمون هو الفرق ما بين البري دو رامبورسمون ناقص البري ديميسيون. دونك هذا كيتكونطابيزا او نيفو لا كونطابيلتي جينيرال، مي حنايا في الاناليز فينانسيير خصنا نيليمينيوه من لاكتيف ايموبيليزي ونيليمينيوه من لي ديت فينانسيير امبرانت اوبليغاتير. دونك اوبليغاتوار هاد لي بريم دو رامبورسمون خصهم يتحيدوا من لاكتيف ايموبيليزي، وتحيدوا كذلك من الطرف الثاني كما قلنا اللي هو لي ديت فينانسيير. بالنسبه لي كار دو كونفيرسيون اكتيف، عندنا ايكار دو كونفيرسيون اكتيف وكاين ايكار دو كونفيرسيون باسيف، غنشوفوهم كاملين. دونك بالنسبه لي كار دو كونفيرسيون اكتيف، دونك شنو هما لي زيكار دو كونفيرسيون؟ هادو في لا فان دالي اون 31/12 ديال شاك اني كنشوفوا لي ديت فورنيسور ولي كريونس كليون اللي تعاملنا بهم في الخارج، يعني بلا موني اترونجير. دونك كنشوفوا لا فالور ديالهم اخر طو تشونج كان في ديك لا جورني، كنشوفوا لو طو ديال لا جورني لو 31/12 وكنديروا اعاده تقييم دوك لي ديت اللي كيتسالوا لنا ديال لي فورنيسور برا اللي كيسالوا لنا دي ديت بالعمله الاجنبيه، وكنشوفوا كذلك حنا الا بعنا لشي كليون على برا كنشوفوا اعاده تقييم داك الكليونس اللي كنسالوه بلا موني اترونجير، ولا لقينا شي ايكار دونك كنكونطابيليزيوه في لا كونطابيليتي جينيرال. مي هنا في الكونطابيليتي في الاناليز فينانسيير خصنا اليمينيو داك لي في ديالها. دونك بالنسبه لي كار دو كونفيرسيون اكتيف هذا كيكون يعني ديمينيسيون ديال كيهبط الاورو مثلا ولا الدولار، يعني كان فاش خدينا لوبيراسيون خديناها بواحد البري طالع، من بعد كانت واحد لا شوت. في لي كا دو كونفيرسيون باسيف كيكون العكس، يعني كان لو كور فاش خدينا لوبيراسيون دونك كان لو طو هابط، ولا كان لو بري ديال لا موني ماروكان مثلا الدرهم على مع الدولار كان هابط، ومن بعد في 31/12 طلع، دونك كيكون عندنا ايكار دو كونفيرسيون اكتيف. بالنسبه ل باسيف دونك بالنسبه ليكار دو كونفيرسيون اكتيف، donc constat de perte change, dépréciation d'une créance ou appréciation d'une dette. Ces écarts sont dus à la conversion au cours d'échange à la clôture de l'exercice, donc la fin de l'année, la clôture de l'exercice, il y a 31/12, des dettes et des créances, donc les dettes fournisseurs et les créances clients en monnaie étrangère. Donc pour passer du bilan comptable au bilan fonctionnel, les écarts de conversion active correspondent à des créances, diminution des créances, la créance كتهبط donc القيمة ديالها هبطت، sont à faire disparaître de l'actif à ajouter à l'actif, c'est-à-dire aux créances afin de neutraliser les pertes latentes de change sur créances et de revenir à la situation initiale. Les écarts de conversion active correspondent à des dettes, cas d'augmentation de dettes sont à faire disparaître de l'actif et à déduire des dettes de manière à retrouver leur valeur d'origine et neutraliser les écritures comptables. Donc les écarts de conversion, les écarts de conversion actif ou passif. خصنا نفرقوا ما بين les écarts de conversion actif على élément durable وعلى élément circulant. نفس الشيء بالنسبه لي écarts de conversion passif حتى هما كيكونوا يا اما على les éléments durables ولا على les éléments circulants. دونك بالنسبه لاكتيف سيركولون ديكسبلوطاسيون، يعني قلنا كاين لاكتيف سيركولون وكاين ديكسبلوطاسيون كاين او اكسبلوطاسيون. بالنسبه للاكسبلوطاسيون دونك فيغور دون سا روبريك شنو كيكون فيها créance d'exploitation dans le cas où leur contrepartie comptable est un produit d'exploitation
les créances commerciales, fiscales et certaines charges constatées d'avance pour leur valeur nette. Donc, on a la valeur nette. Les écarts de conversion actifs qui concernent les créances commerciales. Donc, les écarts de conversion actifs qui concernent les créances commerciales seront ajoutés à ces dernières et les écarts de conversion qui concernent les dettes seront retranchés de ces derniers. Donc, كما قلنا بأن les écarts de conversion actifs راه كيكونوا parfois عندهم علاقة بلي زيليمون ستابل دونك خصهم يتحيدوا في لي زيليمون ستابل ولا كتكون عندهم علاقة بلي زيليمون سيركيلون يعني خصهم يتحيدوا من لاكتيف سيركيلون. بالنسبة لاكتيف سيركيلون او اكسبلوطاسيون شكون كيقصدوا به دونك فيه واحد العدد ديال لي زيليمون بحال لي كريونس سور سيسيون دي immobilisations, les opérations non courantes, certaines charges constatées d'avance. De même, les titres et valeurs de placement doivent figurer au niveau en actif hors exploitation. Donc, notons qu'en analyse fonctionnelle, on fait figure dans ce poste que les titres valeurs difficilement négociables, sinon ils sont considérés comme des liquidités de la trésorerie active. Il y a des titres et valeurs de placement difficilement négociables, mais qui connaissent l'actif circulant hors exploitation. Sinon, on a la trésorerie active. بالنسبة للباسيف لو كوتي الاخر ديال البيلون دونك عندنا لي ressources stables. Cette rubrique englobe les fonds propres, les dettes de financement, amortissement et provisions actifs immobilisés. Donc les fonds propres اللي كانوا كنخليهم ولي ديت فينانسمون كنخليهم وكنمشيو نجيبو معاهم دوك لي زامورتيسمون اللي حيدنا من لي زومبلوا ستابل. كنزيد كذلك لي بريم دو رومبورسمون كناخذ مع الاعتبار اللي شفناه في لي زومبلوا ستابل. Les primes de remboursement des obligations sont tranchées du montant des emprunts obligataires pour leur valeur brute. عاود لي زيكار دو كونفيرسيون كما قلنا في لو كوتي ديال لاكتيف عاود حتى في الباسيف نفس الشيء لان في الباسيف كذلك كاينين لي زيليمون ستابل وكاين عاود لي كار دو كونفيرسيون باسيف sur éléments circulants. Donc les éléments stables les cartes de conversion de passif correspondent à des dettes seront ajoutés à ces derniers. Les écarts de conversion de passif correspondent à des créances seront retranchés de ces derniers afin de neutraliser les écritures comptables. Donc on a les écarts de conversion passif et il y a les dettes fournisseurs ou là les créances clients. Donc passif circulant, une dette liée à l'exploitation leur sa contrepartie comptable est une charge d'exploitation. Donc font partie de dites catégories les dites commerciales, sociales, fiscales sauf l'IS et certains produits constatés d'avance. Les écarts de conversion de passif correspondent à des dettes seront ajoutés à ces derniers. Ou les écarts de conversion de passif correspondent à des créances seront retranchés de ces derniers. Donc la même chose qui m'a donné les emplois stables. Les fonds propres. Donc تاعنا غادي نحيدو لي كارت كونفيرسيون باسيف على حساب لوكا واش سو سون دي ديت فورنيسور ولا دي كريونس كليون. بالنسبه للباسيف سيركولون دونك التقسيم ديال البيلون قلنا ممكن نقسمو لاكتيف الباسيف سيركولون ولا الباسيف سيركولون ديكسبلوطاسيون اور اكسبلوطاسيون. دونك شنو كيكون في هاد الباسيف سيركولون اور اكسبلوطاسيون كيكون فيه donc les dettes qui est considérée comme exploitation c'est sa contrepartie comptable n'est pas une charge d'exploitation يعني ما عندهاش علاقة les charges d'exploitation. Passif la trésorerie passive il s'agit des crédits d'escompte, crédits de trésorerie et soldes créditeurs de banque يعني les concours bancaires. donc هذا بالنسبة للبيلون. نشوفوا l'extra comptable donc الكريدي بايل شفناه في سي بي سي كنت هو كنستعملوه في لي غوتريتمون سي بي سي. La même chose donc dans le bilan fonctionnel. Donc en plus des reclassements retenus, ces retraitements contribuent à donner à l'entreprise une image économique plus fidèle. Donc le principe de comptabilisation retenu conduit à ne pas enregistrer si bien une immobilisation au bilan, sauf figurant au CPC les loyers correspondants. Donc le bilan le bilan fonctionnel. Donc la valeur d'origine ديال الكريدي بايب غادي نزيدوها في لاكتيف ايموبيليزي. وبالنسبه لداكشي اللي خلصنا دوك لي رودوفونس ديال الكريدي بايب اللي خلصنا هادوك غادي نحطوهم في لامورتيسمون ديال لي زيموبيليزاسيون. هادوك غادي يمشيو مع لامورتيسمون. وبالنسبه لا فالور نيت كوميرسيال يعني داكشي اللي باقي كيتسالنا غنحطوه في ديت دو فينانسمون.
دونك الديد فينونسمون نحطو داكشي اللي باقي كيتساوي نقسمو على 3 كريدي باي. لا فالور دوريجين ديالو غنحطوها في لاكتيف ايموبيليزي. لا بارتي اللي خلصنا غنحطوها في لامورتيسمون، و لا بارتي اللي مازال كتسالنا غنحطوها في الديد دو فينونسمون. دونك باش نديرو الريكاب لهادشي كامل، يعني هاد لي غوتريتمون اللي درنا دونك غادي نديرو لهم الريكاب. دونك كاين عندنا دي غوتريتمون يعني برينسيبال اللي خصنا نعرفوهم مزيان، وكاينين اخرين غنزيدوهم باش نعرفو جميع لي غوتريتمون اللي كيدارو في لوكا ديال البيلون فونكسيونيل. دونك قلنا في البريم دو رومبورسمون كنقصوها من لاكتيف ايموبيليزي. دونك افون بعدا كناخدو لي زيليمون ديالنا لاكتيف ايموبيليزي، لاكتيف سيركيلون اكسيتيرا، كنحطوهم كما كيبانو في الطابلو وكنحطوهم بلا فالور بغيت ديالهم. كنجيو من بعد كناخدو لي بريم دو رومبورسمون اكتيف ايموبيليزي. دونك في لاكتيف ايموبيليزي كيتنقصوا، الا نقصناهم واحد الطرف خصنا نقصوهم من الطرف الثاني، منين نقصوهم من ديد فينونسمون. بالنسبه لي توتال ديال البروفيزيون ايزامورتيسمون، دونك خدينا في لاكتيف خدينا لا فالور بغيت، دونك لا كونتر بارتي ديال دوك لي زامورتيسمون دونك غادي تمشي لي كابيتو بروبر. بالنسبه ليموبيليزاسيون كريدي باي، الكريدي باي قلنا لا فالور بغيت ولا لا فالور باش خديناها في الكونطرا، دونك كنزيدوها في لاكتيف ايموبيليزي. لي زامورتيسمون كنحطوهم في كابيتو بروبر، و داكشي اللي باقي كيتسالنا لا فالور نيت كوميرسيال دونك كنحطوها في لي ديت دو فينونسمون، يعني بحال الا باقا كتسالنا داك المونطون. بالنسبه لي كار دو كونفيرسيون دونك قلنا كاينين باسيف و اكتيف، وفاش كنقولوا باسيف و اكتيف كذلك عندنا سور اليمون دورابل و سور اليمون سيركولون. فاش يقولوا لنا سور اليمون دورابل يعني خصنا نقصوهم من لاكتيف ايموبيليزي ونقصوهم من الديد فينونسمون. سينون قالوا لنا سور اليمون سيركولون دونك خصنا نقصوها من لاكتيف سيركولون ونقصوهم كذلك من باسيف سيركولون. هذا بالنسبه لي غران زاكس ديال لي غوتريتمون. كاين دوطخ غوتريتمون بحال ستوك سون فالور، لي ستوك نون فالور يعني كيكون واحد ستوك ما عندوش قيمه كنحيدوه من لاكتيف سيركولون نحيدوه من الكابيتو بروبر اوتوماتيكمون. بالنسبه لي بلو فاليو موان فاليو دونك البلو فاليو كنزيدوها، الموان فاليو كنقصوها. البلو فاليو كنزيدوها حتى هي الا كانت سيغ اليمون ستابل ولا اليمون دورابل، دونك اليمون ستابل دونك كنزيدوها ونزيدوها في الكابيتو بروبر. سينو كانت على اليمون سيركولون غنزيدوها في لاكتيف سيركولون ونزيدوها في الكابيتو بروبر. بالنسبه للموان فاليو نفس الطريقه مع البلو فاليو، هنا غنقصوها ما غنزيدوهاش. دونك الموان فاليو غنقصوها من لاكتيف ايموبيليزي ونقصوها من كابيتو بروبر. سينو كانت على اليمون سيركولون نقصوها من لاكتيف سيركولون من كابيتو بروبر. كريونس الا كانت عندنا شي كريونس ايركوفرابل ما غاديش نقدروا نستخلصوها، كنتسالوا شي كريون ولكن مستبعد اننا باش يخلصنا دونك كتسمى كريونس ايركوفرابل دونك كنقصوها من لاكتيف سيركولون نقصوها من كابيتو بروبر. بالنسبه لي زيكا دو كونفيرسيون اكتيف مي نون كوفيت با بروفيزيون في لا كونطابيليتي جينيرال. فاش كنديروا ايكار دو كونفيرسيون اكتيف كنغطيوهم بواحد البروفيزيون، كنديروا واحد البروفيزيون في الفان ديال لاني. هذيك لا بروفيزيون نقدروا مثلا الكونطابل نسى ما دارهاش، دونك غيقولوا لنا في لي دوني بان ليكار دو كونفيرسيون اكتيف راه ما درتلاش البروفيزيون. دونك في هذه الحاله دونك كنقصوهم من لاكتيف ايموبيليزي ونقصوهم من الكابيتو بروبر. الا كانوا بطبيعه الحال كنشوفوا واش على اليمون دورابل ولا على اليمون لا اليمون سيركولون. بالنسبه لي ديت دو باسيف سيركولون ريلاتيف ا لاكيزيسيون ديموبيليزاسيون، يعني شرينا واحد ليموبيليزاسيون مي باش شريناها بالباسيف سيركولون، يعني بديت اكور تيرم مثلا وخدينا به دونك واحد ليموبيليزاسيون نورمالمون كانت خصها تتخاد بديد فينونسمون. دونك لو برينسيپ هنا شنو هو نحيدوها من الباسيف سيركولون نردوها لديد فينونسمون باش تعتبر عندها واحد لي في غيال وكيعطينا واحد ليماج فيديل على لا كونطابيليتي ديال لونتربريز. بعد ما درنا هاد لي غوتريتمون غادي نجيو نديرو البيلون فونكسيونيل كوندونسي، يعني في الريزولطا ديالنا في البيلون ما غنحتاجوش نكتبو دوك لي زيليمون كاملين ديال البيلون، مي في لا ريبونس ديالنا غادي نحطو لي زيليمون كوندونسي، يعني التوتال ديال لاكتيف ايموبيليزي التوتال ديال لاكتيف سيركولون. ولا كان عندنا حتى المعلومات على لاكتيف سيركولون ديكسبلواتاسيون اور اكسبلوات كنقسموه على جوج، يعني غنحطو اكتيف سيركولون ديكسبلواتاسيون اكتيف سيركولون اور اكسبلواتاسيون، وهاد لا تريزوري اكتيف. هذا بالنسبه للاكتيف. دونك بالنسبه للباسيف
عندنا فينونسمون بيرمانون فيه لي كابيتو بروبر و دي فينونسمون. باسيف سيركيلون كذلك نحطوه كامل، سينو الا كان عندنا العناصر ديال ليكسبلوطاسيون او اكسبلوطاسيون كنحطو ديطاي. بالنسبه لا تريزوري باسيف دونك لا ميم شوز، دونك حتى هي كتكون اون باد بيلون، لان من بعد هاد لي زيليمون كاملين يعاونونا باش غادي نديرو l'analyse de l'équilibre de l'entreprise. Et merci pour